لو بشرتك فيها حبوب مش بتروح أو بتعاني من عدم انتظام في البيريود أو عندك شعر زيادة في أماكن غريبة في جسمك أو بتتخني بسرعة جدا من أقل حاجة، ففي احتمال كبير إن انتي عندك تكيس على المبايض أو على الأقل عندك لخبطة في الهرمونات. وخليني أقولك على حاجة مهمة جدا، الهرمونات مش بس مسؤوليتها الخلفة أو البيريود اللي هي الدورة الشهرية، الهرمونات دي اللي بتأثر على طاقتك ومزاجك وشكلك وشعرك وبشرتك ووزنك ونومك كمان. يعني لما الهرمونات بتتلخبط كل حاجة بتتلخبط معاها. بس الخبر الحلو إن في أكلات طبيعية موجودة حوالينا كل يوم ممكن تفرق جدا في توازن الهرمونات في جسمك وتقلل من أعراض تكيس المبايض بشكل ملحوظ جدا. في الفيديو ده هكلمك عن أقوى 10 أطعمة لازم تدخليهم في أكلك لو عايزة تظبطي هرموناتك وتخففي من أعراض تكيس المبايض من غير أدوية كتير ولا وجع دماغ. خليكي معايا لآخر الفيديو لأن آخر أكلتين بالذات هيغيروا مفهومك تماما عن الدايت كله. هلو، أنا آية بلال. رقم واحد هي بذور الكتان، المعجزة الطبيعية للهرمونات. البذور الصغيرة دي هي أقوى حاجة ممكن تبدأي بيها يومك، لأن هي غنية بمركبات اسمها لاجنانز، ودي بتساعد على توازن الأستروجين الزيادة عند البنات اللي عندهم تكيس مبايض. وكمان فيها أوميجا 3 اللي بتقلل الالتهابات وبتظبط حساسية الأنسولين. والأهم بقى إنها بتساعد على تنظيم البيريود وبتقلل من التقلبات المزاجية. طيب إزاي بقى تستخدميها؟ هتاخدي معلقة كبيرة مطحونة يوميا وتحطيها على الزبادي أو في سموذي أو حتى على السلطة، بس لازم تكون مطحونة طازة علشان الجسم يستفيد منها. ورقم 2 البروكلي والخضار الصليبي، ده بيعتبر منظف طبيعي لهرموناتك. البروكلي والقرنبيط والكرنب والجرجير كل دي خضروات بنسميها خضروات صليبية. طب ايه اللي بيخلي الخضروات دي مميزة؟ اللي بيخليها مميزة انهم بيحتووا على مركب اسمه DIM، وده بيساعد الكبد ان هو يتخلص من الاستروجين الزيادة اللي موجود في الجسم، بيقللوا الانتفاخ وبيقللوا من خطر تكون التكيسات. وكمان غنيين بحمض الفوليك، وده بيساعد على تحسين التبويض وتنظيم البيريود. وفيهم مغنيسيوم وحديد طبيعي، وده بيقلل التوتر وبيحمي من الأنيميا. وكمان بيساعدوا على تقليل حب الشباب اللي مرتبط بالهرمونات. جربي تعمليهم خضار سوتيه بزيت زيتون وتوم أو شوربة خفيفة، هتفرق معاكي قوي. ورقم 3 الأفوكادو، ده صديق الهرمونات الأول. لو في أكلة ممكن أقولك إنها كنز هرموني فهي الأفوكادو، وده لأنه غني بالدهون الأحادية الصحية اللي الجسم محتاجها علشان يصنع الهرمونات بشكل طبيعي. وفيه بوتاسيوم ومغنيسيوم، ودول بيساعدوا إن هم يهدوا الأعصاب ويقللوا التوتر، وده مهم جدا لتوازن الهرمونات. وكمان في ألياف بتساعد على تنظيم السكر والإنسولين. حاولي تدخليه في السلطة أو تعمليه سبريد على توست أو حتى سموذي مع كاكاو خام. ورقم 4 السلمون والأسماك الدهنية، دول مليانين أوميجا 3، وأهم وظيفة ليهم هي تنعيم للمبايض. والأسماك الدهنية زي السردين والماكريل. ولو مش بتحبي الأسماك ممكن تاخدي كبسولات زيت السمك أو زيت كبد الحوت. الأوميجا 3 اللي فيهم مش بس بتحسن من حساسية الأنسولين، دي كمان بتقلل التهابات المبايض وبتساعد على انتظام البيريود وتقليل الألم وتحسين التبويض. ومن الحاجات الجميلة جدا كمان إنهم بيساعدوا على تخفيف القلق والاكتئاب اللي بيجي مع تكيسات المبايض. حاولي تدخلي سمك دهني مرتين على الأقل في الأسبوع في نظامك الغذائي، أو تاخدي مكمل أوميجا 3 يوميا. ورقم 5 هي المكسرات النية، دي جرعة متكاملة من المعادن زي اللوز وعين الجمل والكاجو والبندق، بس من غير تحميص ولا ملح. المكسرات النية مفيدة جدا لأنها فيها زنك وسيلينيوم، ودي معادن أساسية لصحة المبايض وتنظيم البيريود. وفيها دهون صحية بتحسن من الإباضة، وكمان بتديكي إحساس بالشبع لفترة أطول، وده بيساعدك تقللي الرغبة في السكريات. خدي شوية صغيرين في اليوم قد قبضة الإيد كوجبة خفيفة، أو ممكن كمان تضيفيهم على السلطة أو الزبادي.
ورقم 6 القرفة، دي التوابل السحرية لضبط السكر والهرمونات. في دراسة أثبتت إن القرفة بتساعد على تحسين الدورة الشهرية عند البنات اللي عندهم تكيس مبايض. القرفة بتحسن من مقاومة الأنسولين، وده أهم سبب بيزود من أعراض التكيس. وبتقلل كمان الرغبة في الحلويات، وبتساعد على تقليل الوزن لو استخدمتيها بانتظام. خدي نص معلقة صغيرة يوميا، ممكن على الشوفان أو في الشاي مع الجنزبيل أو حتى في القهوة، بس اختاري النوع السيلاني لو قدرتي، لأنه أنقى من القرفة العادية ومفيد أكتر. ورقم 7 هو التوت البري، وده مضاد أكسدة خارق. سواء التوت الأحمر أو الأزرق أو الأسود، كل أنواع التوت مفيدة جدا، خصوصا للستات اللي بيعانوا من لخبطة هرمونية. التوت البري غني بمضادات الأكسدة، وده بيساعد على تقليل الالتهابات اللي بتزود من أعراض التكيس، وبيحسن من حساسية الأنسولين، وده أساسي لو عندك مقاومة أنسولين. وكمان بيحمي القلب، لأن الستات اللي عندهم تكيس بيبقوا معرضين أكتر لأمراض القلب. لو متاح ليكي التوت الطازة ده يبقى تحفة طبعا، ولو مش متاح التوت الطازة ممكن تجيبيه مجمد وتحطيه في الزبادي أو الشوفان أو السموذي. ورقم 8 الرمان، ده صديق الرحم والمبايض. الرمان مش بس فاكهة لذيذة، ده كنز هرموني. في مضادات أكسدة قوية زي البوليفينول، بتساعد على تقليل الالتهابات اللي بتأثر على المبايض. وكمان بيحمي من الخلل في توازن الاستروجين، لأنه بيساعد على تكسير الاستروجين الزيادة اللي بيبقى ضار في الجسم، وده مفيد جدا للبنات اللي عندهم استروجين عالي نتيجة التكيس. وفي بعض الدراسات بتشير إن الرمان ممكن يساعد في تحسين التبويض ودعم صحة بطانة الرحم، وده ممكن يتاكل حبوب أو يتشرب عصير طبيعي من غير سكر، بس أهم حاجة إنه يبقى باعتدال. ورقم 9 هي الكينوا، وده بيعتبر بروتين نباتي صديق للهرمونات. في ناس كتير بتفتكر إن الكينوا مجرد بس بديل للرز، بس في الحقيقة هي بروتين نباتي متكامل ومليانة فوائد. الكينوا فيها ألياف بتساعد على تنظيم السكر والإنسولين، وفيها مغنيسيوم وحديد وزنك، وكلهم مهمين جدا للهرمونات. وكمان هي خالية من الجلوتين، فمش هترهق الجسم زي العيش الأبيض أو المكرونة. بدلي الرز أو المكرونة في وجبة الغداء بالكينوا من 2 ل3 مرات في الأسبوع، وهتشوفي فرق رهيب في نشاطك وفي بشرتك وفي مزاجك. ورقم 10 هو البيض، وده سوبر فود كامل لتغذية المبايض. البيضة اللي بنستسهل ناكلها في الفطار دي بتعتبر واحدة من أقوى الأطعمة اللي بتدعم توازن الهرمونات عند الستات. أولاً هو مصدر غني جداً بالبروتين الكامل، وده بيساعد على تحسين حساسية الأنسولين وتقليل المقاومة بتاعته. وتاني حاجة هو فيه الكولين، وده عنصر غذائي نادر ومهم جدا لتكوين الخلايا، وكمان لصحة الكبد اللي بيخلص الجسم من الاستروجين الزيادة. رقم 3 البيض فيه دهون صحية طبيعية مهمة في تصنيع الهرمونات زي الاستروجين والبروجستيرون. وكمان هو غني بفيتامين دي وفيتامين بي 12 وحديد وزنك، وكلها عناصر بتقوي التبويض وبتدعم الخصوبة. بس المهم انك تختاري البيض البلدي او البيض العضوي بقدر الامكان، لان دول بيكونوا خاليين من الهرمونات الصناعية والمضادات الحيوية اللي بتدخل في انتاج البيض التجاري. وفي دراسة اثبتت ان الستات اللي بياكلوا بيض بانتظام عندهم تبويض احسن بكتير من الناس اللي بيستبعدوا البيض من نظامهم الغذائي. ممكن تاكلي البيض ده مسلوق، اومليت، او حتى لو في بانكيك صحي او شوفان بالبيض، حسب ذوقك انت بقى، بس خليه جزء أساسي من نظامك الغذائي وهتشوفي الفرق الرهيب. بجانب بقى الأكلات دي لازم تكوني فاهمة إن نظامك الغذائي كله مهم. السكريات ومنتجات الألبان والمخبوزات المصنعة دول بيزودوا من أعراض التكيس بشكل رهيب. وفيتامين دي كمان مهم جدا، لو ناقص عندك هيأثر على التبويض وعلى البيريد وعلى مزاجك. والحركة حتى لو 20 دقيقة بس يوميا هتفرق معاكي جدا. والنوم الكويس بيظبط هرموناتك أكتر من أي حاجة تانية. لو بتحسي إن جسمك مش متوازن وإن الهرمونات عندك مش متظبطة، ابدأي بتظبيط أكلك. الأكل الصح هو أول وأهم خطوة في علاج تكيسات المبايض.
أحيانا طبق سلطة فيه بذور كتان وشوربة فيها بروكلي وسمكة سلمون في الأسبوع ممكن فعلا يغيروا حياتك. ابدأي بالأكلات اللي قلنا عليها دي، ولو قدرتي تبعدي عن الحلويات والمخبوزات الجاهزة والجبن المصنعة صدقيني هتشوفي فرق رهيب من أول شهر. ولو الفيديو ده استفدتي منه ما تنسيش تعملي له لايك، تعملي سبسكرايب للشانل، وقوليلي في الكومنتس تحبي الفيديو الجاي يبقى عن ايه.